للحصول على 8 دولار سهل جدا وبسرعة. أول شيء هذا إثبات الدفع من الموقع. كما ترون قام بالدفع. أول شيء كما ترون معي هنا يعني 8 دولار في الأول، ثم 38 دولار في الثاني، يعني كما ترون الشهر هنا، وهنا 148 دولار يعني بسرعة فائقة. يعني الموقع أجمل، جميل جدا ورائع. أول شيء نقوم بالدخول إلى الموقع الذي ستجدونه أسفل الفيديو مباشرة. بعدها مباشرة تقوم بالضغط على Continue with Facebook إذا كنت تريد تسجيل عبر الفيسبوك، ثم تقوم بالضغط هنا. بعد ما قمت بالضغط هنا سيقوم بأخذك إلى هذه الصفحة، ستقوم بالموافقة ثم اكتمال الموافقة على الأشياء، ثم ستقوم بالدخول إلى الموقع. أو إذا كنت تريد تسجيل عبر الجيميل تقوم بالضغط هنا، ثم ستقوم بعمل كونفيرمي هنا جو اكسبتي، ثم ستقوم بالدخول إلى الجيميل والتفعيل. بعدها تقوم بالدخول إلى الموقع، وكذلك التسجيل عبر الإيميل بالضغط هنا في الأخير. أو إذا كنت تريد الدخول إلى حسابك تقوم بالضغط على لوجين، ثم هنا ستقوم بكتابة الإيميل الذي قمت بالتسجيل به كما ترون معي. هنا ستقوم بكتابة كلمة السر، ثم تقوم بالضغط على Continue. بعد الدخول إلى الحساب أخي الحبيب يعني ستطلع الحساب على هذا الشكل. كما ترى معي لدي 240 نقطة. كيف ستربح هذه النقاط؟ الطريقة سهلة جدا. أول شيء تقوم بالضغط هنا، ثم تذهب إلى بوان، ثم سترى معي هنا يا أخي الحبيب يعني النقاط التي قمت بجمعها. أول شيء عند التسجيل ستربح 200 نقطة. بعدها كل يوم تقوم بالدخول إلى الموقع ستربح 20 نقطة. أول شيء تقوم بالضغط هنا، وعندما تصل إلى 10,000 نقطة ستقوم بالضغط هنا، وسيقوم بتحويلك إلى صفحة تقوم بكتابة البايبل الخاص بك، وسيقوم بإرسال إليك المال. الشيء الثاني ستقوم بالضغط هنا ثم هنا، ومن هنا يعني لديك بعض المهمات. يعني عندما اكتمال هذا الخط يعني تقوم باكتمال هذه المهمات، يعني كل يوم يتم احتسابها وتقوم بربح نقاط منها. ثم هنا يعني كل يوم يعني ستقوم بالدخول إلى الموقع، ستجد يعني هذا الشكل. يعني ستربح أما 200 نقطة 20 نقطة، يعني تقوم بالضغط هنا. يعني أنا قمت بعمل هذه وقمت بربح يعني النقط. ثم هنا إذا كنت يعني تريد أن تبعث انفيتاسيون لصديق تضغط هنا. يعني إذا كنت تبعث على فيسبوك، تويتر، جيميل إلى آخره. ثم هنا إذا أردت الريفير الخاص بك يعني لمشاركته مع الأصدقاء، رابطك انفيت، هنا ستقوم بدعوة أصدقاء، وهنا أيضا كذلك يعني الأصدقاء التي لديك، وهنا أيضا يعني أصدقاء الذي لديك هنا في القائمة. سنقوم بالرجوع هنا، سنقوم بالضغط على بلانت، سنقوم بالضغط هنا. كما ترى معي الأخي الحبيب يعني هذا هو الموقع على هذا الشكل. تضغط هنا، تضغط على السجن إذا كنت تريد يعني عمل حسابك يعني وتغيير هذه الأشياء. أما إذا أردت يعني رابطك هو هذا الرابط، ستقوم بإرساله إلى أصدقائك. هنا يمكنك تغيير الصورة، يعني أي صديق تقوم بجلبه يعني ستربح بعض النقاط. عندما تقوم بالوصول إلى 10,000 نقطة، وستصلها بسرعة إذا أردت يعني الدخول إلى الموقع كل يوم والتسجيل يعني وإرسال الرابط إلى أصدقائك واكتمال المهمات التي يقوم بإعطائها الموقع. وأيضا يمكنك الشراء من الموقع، لأن الموقع يخص بالشراء وشراء أي شيء منه كذلك. يعني كما ترى معي تم الانتهاء من الشرح. نلتقي في شرح آخر بإذن الله، وكيف الربح من أشياء أو كيف ستوصل أشياء جميلة ومجانا بإذن الله.